شخصيا لن أترشح إلى الانتخابات، وأتمنى أن تكون حكومتي غير مرشحة للانتخابات. هل تؤيد حكومة من غير المرشحين للانتخابات؟ ناطرين جواباتكم، سجلوها صوت وصورة واعملوا لها upload على hydepark.tv/lbci، والأجوبة بتشوفوها بكرة بنشرة الأخبار.